السلام عليكم. اليوم عندنا قصة، لكن قبل لا نبدأ القصة الرئيسية بذكر لكم قصة قصيرة حصلت قبل يومين عندنا في الكويت. تم إلقاء القبض على شخص. شنو قصة هذا الشخص؟ هذا كان واقف أمام أحد الحدائق العامة في منطقة الجهرة، خطف طفل كان برفقة أهله، طفل من الجنسية المصرية. هذا الشخص المتوحش الحقير حشاكم، طبعا هو كويتي الجنسية، مواليد 86. كان ينتظر ويراقب العائلة من بعيد، واقفين عند الحديقة والعائلة تلعب، وتعرفون الأطفال يتمشون ويركضون. راح الولد علشان يبي يشرب ماي في أماكن قريب، يعني ماي اللي هو السبيل هذا. انتهز الفرصة وأخذ الولد، طبعا حط ايده على فمه كذي وشاله غصب وركب السيارة وطار فيه. أهل الولد قعدوا يدورون ويبحثون وبلغوا العمليات. 5 ساعات اعثروا على الولد في أحد الشوارع في محافظة ثانية يبكي، والولد يعني قال لهم شو اللي حصل معه، شنو قصته، منو هذا الشخص. قعدوا يدورون مني كاميرات المراقبة، قدروا يرصدون السيارة اللي خطف فيها الحقير هذا الولد عمره 6 سنوات. راحوا مسكوا صاحب السيارة، قال لهم صاحب السيارة يبقى أنا مسجل بلاغ في السيارة. شلون بلاغ؟ قال أنا أقول لكم قصتي. اليوم اللي قبل الحادثة الخطف هذه، قال كنت أمشي بالشارع ويصطدم فيني واحد من الخلف، فأشر لي أن نوقف يعني عشان نشوف الحادث. ووقفت أنا على يمين ونزلت بقول له الحمد لله على السلامة. نزل من سيارته يركض وركب سيارتي وأنا مصدوم، يعني شغل سيارتي وطار فيها. معقولة؟ قال لي نعم، وسيارته موجودة عند المخفر الفلاني. فعلا طلع كلامه صحيح. راحوا جابوا سيارة المتهم اللي تركها، استدعوا، طلعوا بياناتها واستدعوا صاحب السيارة المسجلة باسمه. قال له شخص يبقى أنا مسجل قضية كذلك أن سيارتي واحد سرقها. شلون سرقها؟ كنت أمشي بالشارع واصطدم فيني واحد، ولما نزلت بعاين السيارة قام هو ركب سيارته وهي شغالة، تعرفون على جنب الطريق يعني، ونحاش بسيارتي نفس ما سوى في الأول. الحركة هذه كررها 14 مرة. قعد أكثر من 2 أسبوع وهو كل يوم ياخذ له سيارة من هالناس. كل ما يرتكب جريمة بسيارة يتركها وياخذ سيارة ثانية، على ما يبلغون عليها يكون مغيرها بسيارة ثالثة، وهلم جرى. كانت آخر سيارة اللي خطفها سيارة بنت، والسيارة هذه اللي ارتكب فيها جريمة خطف الطفل. هني انصدموا وصار عندهم 14 متهم، لكن بالحقيقة هم ما لهم أي علاقة، وسياراتهم مبيوقة والسيارات مسجل في قضايا فيها. المهم من بين هال 14 سيارة قدروا يرصدون الكاميرات في المواقع وعرفوا شخصية هذا المتهم وتم إلقاء القبض عليه. طبعا المصيبة شنو؟ الحين هذا مغتصب طفل، غير السرقات، غير السوابق اللي عنده. المصيبة باكر يتنازلون ولا يدفع ولا شيء وياخذ له حكم مخفض ويطلع بالشارع مرة ثانية. مثل هالقضايا المفروض ما فيها تنازل، وأنا طالب وأناشد الحكومة والداخلية وكذلك العدل إن في بعض القضايا حتى لو يتنازل أصحاب القضية، في بعض القضايا مثل خطف أي شيء يمس الطفل هذا ما في تنازل. أنا عارف أن الحق العام ما يسقط، لكن أقصد أنه بالعكس أصل لازم يشدد عليه وفقا لقانون الطفل الجديد. إن شاء الله إحنا طبعا مطبقين عندنا قانون الطفل، إن شاء الله أعتقد بدأ تفعيله يعني. المهم مالكم بالطويلة، هذه جرتني حق قصة ثانية اللي حصلت في المغرب قبل 2 أسبوع، وانا نشرتها عندي في تويتر وقلت ان في شاب كويتي اغتصب له بنت مراهقة قاصر،
ومسكوه والقوا القبض عليه، لكن بعدين تم الافراج عنه بمقابل مبلغ وكفاله ماليه، والرجال قدر انه يهرب من المغرب ويرجع للكويت. انقلبت الدنيا في المغرب فعلا، تفاعلت وسائل الاعلام المغربيه بعدها، واكتشفوا انه يبقى الخطا مو منه، هذا الشرها مو عليه الشاب الكويتي اللي اغتصب البنت، الشرها على اهلها. الرجال دافع لهم فلوس وتنازلوا، والسلطات افرجت عنه. احنا بصراحه نتمنى اي شخص حتى لو كان كويتي ولا خليجي ولا عربي ولا منو كان يرتكب جريمه مثل هذه، احنا صراحه ما ودنا احد يتنازل عنه. خلوه عندكم ويخيس بالسجن احسن ما يجي عندنا ويرتكب كذلك جرائم. بالعكس، من قال احنا ندافع عن المجرم؟ لا والله، احنا ودنا نطبق عليه اقصى العقوبات. فلا تلومونا اذا انتم تتنازلون، الخطأ منكم ما هو من عندنا. قصة اليوم كذلك حصلت في المغرب، هي جت بالطاري صراحة. القصة حصلت قبل 1.5 شهر. والله يا اني يوم قريت القصة يا اني عصبت وتضايقت، قلت يا الله، في وحوش فعلا عايشين بيننا. يعني احنا لا تأخذنا الرحمة ولا الرأفة بالمجرمين، خصوصا اللي يعتدون على يعني الأطفال، يعني لأن هذا شخص يعتبر فعلا شرعا وقانونا أمانة. قبل 1.5 شهر في طفل مغربي عمره تقريبا 7 سنوات، الولد في يوم عيد ميلاده بشهر 11 2019. الموضوع توه حاصل، يعني ما هو بعيد. الولد هذا توه طالع من المدرسة وراجع البيت نهاية الدوام، وكان في يوم عيد ميلاده. الولد ما وصل البيت، قعدت امه تدور عليه مو موجود. راحت بيت ابوه. شنو قصة بيت ابوه؟ الابو مطلق الام قبل 4 سنوات، وكلهم عايشين نفس الحارة نفس الشارع اللي هم فيه، يعني في العرايش، منطقة العرايش في المغرب. لكن الابو في بيت ومتزوج قبل 2 سنين، والطليقة ام الولد عايشة في بيت ثاني. الولد متعود لما يطلع من المدرسة يمر بالحارة هذه، يمر من صوب بيت ابوه، يسلم على ابوه على زوجة ابوه، يلقاهم برا عند الباب وهو رايح بيتهم. المهم ذاك اليوم ما بين. الام قعدت تدور، قالت اكيد موجود عند ابوه. راحت عند ابوه، قال وينه؟ ما شفته، مر عليك، شنو القصة؟ قالت ما ادري، تأخر. راحوا للمدرسة، قالوا يبا كان مداوم، في شيء، كان في شيء، في احد طاقه، في احد كذا معوره؟ قالوا لا ما في شيء بالعكس. وحتى الاستاذ يعرف انه كان موجود، وولد شاطر ونشيط وما عنده مشاكل، يعني لا صحيه لا مشاكل. وين راح الولد؟ يدورون قلبوا الدنيا، قاموا بلغوا السلطات الامنيه، قعدوا يبحثون يوزعون صور، يوم يومين 3، الام تبكي والابو يبكي. الابو طلع بالتلفزيون، راح احط لكم مقاطع الابو وهو يناشد، وكذلك الأم وهم يناشدون الناس اللي ممكن إن أحد شافه ولا عثر عليه إنه يبلغهم، يبكون ومساكين. المهم قعدوا تقريبا 2 أسبوعين، والناس بدأت تفقد الأمل. وين راح الولد؟ وين راح؟ وين اختفى؟ مالكم بالطويلة. بعدها ب2 أسبوعين ولا في عامل تكرمون لسيارات النقل، تكرمون الزبالة، هذا بعد ما يفتر على مجموعة من الشوارع يلم القمامة والزبالة هذه، يروح إلى مكان يسمونه مكب النفايات. نزل حمولة الزبالة هذه اللي شالها، حمولة اليوم، فشاف مثل الأكياس، كيس صغير كذي وداخله ملفوف، يعني مرتب، يعني كأنه في قطع لحم وملفوفة بكيس، بس بطريقة نفس الستيكات كذي، نفس السندويشات شلون كذي. فشافها استغرب من الكيس مرتب كذي، حط ايده عليه ولا بارد حيل، مثلج. قال هذا الظاهر لحم مثلج. زين لحم مثلج ليش يعني مكيس وقاطينه؟ يعني
صار عنده فضول. تعرفون بعض اللي يشتغلون في القمام والزبالة هذول يتعبثون يعني. راح فتح الكيس ولا قدم طفل. قام على طول وبلغ السلطات. جو عند المكان وجو الأدلة الجنائية اللي عندهم الطب الشرعي ويدورون، لقوا بعض القطع أقدام الطفل، ولما أفحصوه وطابقوه مع أمه وأبوه طلع هذا ولدهم اللي مختفي صار له أسبوعين. هني رجال الأمن وصلوا إلى بداية حل القضية، وكان بصراحة هذا ذكاء من رجال الأمن، لأنهم لما اكتشفوا أن القطع اللي كانت في الحاويات تكرمون الزبالة مثلجة، فقالوا هذا اللي قتل الطفل كان حاطه داخل الثلاجات أو الفريزر علشان يخفي يعني الرائحة ويجمد يعني الجثة. فركزوا على هالموضوع. لما بدأوا يسترجعون بعض المعلومات، ذكرت لهم الأم اللي هي المطلقة، قالت لهم الولد متعود دائما إذا جاء من المدرسة يمر على بيت أبوه، وأبوه متزوج الثانية، يعني بعد ما طلق أمه تزوج الثانية. فقالوا ممكن إن الزوجة لها دور في الموضوع، خلونا ندقق. وبما إن الجثة مبين إنها كانت مجمدة، ممكن إن نحصل على باقي الأعضاء الجسم الولد عند المتهم نفسه. خلونا نبحث في ثلاجة منو؟ زوجة الأب. ممكن إنها حاقدة على طليقة زوجها، ولا ممكن عندها شيء ثاني. المهم يروحون بيت الأب ويطقون الباب. اطلعت لهم زوجة الأب، قالوا لها يبا نبي نفتش. علاش ما كانش في شيء والو، وعلاش ما كانش نعمل شي حاجة. أقول وخري ويفتحون الباب. ولما دشوا داخل، أول ما فتحوا الثلاجة ولا الرأس موجود، والجسم باقي الأعضاء كلها موجودة ومجمدة وملفلفينها بعد مسطرينها داخل الثلاجة. قال يا بنت الذين، أنت اللي قاتل الولد، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. شلون الأب أصلا ما كشف موضوعك؟ أنت شلون داخل بيته وهذا أبوه اللي زوجك هو أبو الولد، شلون ما اكتشف الموضوع يعني؟ المهم حتى الأب جابوه والأب يبكي ويلطم، انصدم ان زوجته اللي ذابحه ولده الوحيد. قالوا له ما يخالف، والله ما كانش نعرف. علاش كتسوي هكا؟ علاش؟ قالوا له ما يخالف يا حبيبي. المهم لكن بالتحقيقات قالت لهم الأبو هذا اللي انتم الحين كاسر خاطركم ترى هو اللي قال لي اقتل الولد. قالت كلامين جد؟ قالت نعم. اسألوه. راح حق الأب هذا اللي يتبجبج وطالع بالإعلام، راح أحط لكم فيديو بالإنستغرام وهو يسوي نفسه انه متأثر ولدي وكذا. طلع الحقير هو اللي قايل حق زوجته ومرتب عملية قتل ولده علشان يقهر طليقته. شنو الأسباب؟ ليش تبي تقهرها؟ شنو صاير؟ اسمع السالفة. اضغطوا عليه كان يعترف. قال لي نعم أنا بعترف بكل شيء بصراحة. قال اعترف، تكلم. شيء صراحة ما يدخل العقل. ولدك الوحيد ولها صور يحضن ولده ويضحك ويسوي نفسه الأب المثالي حسبي الله عليه، وبالنهاية طلع هو المرتب العملية. قالوا له تكلم، قول لنا شنو السبب اللي دفعك انك ترتكب هالجريمة البشعة بولدك، قول لنا من البداية. قال بصراحة أنا مطلق هالأم هذه قبل 4 سنوات، والمحكمة حكمت علي بالنفقة، وتراكمت علي النفقة لأني ماني قادر أدفعها حق الولد ما الولد وكذا. فلما قعدت أشاور زوجتي في هالموضوع وشون أحل قصة الديون اللي صارت علي بسبب النفقة، قالت لي ليش ما تخلص من الولد؟ قلت لها شلون يعني شلون تخلص منه يعني؟ قالت تذبحه. قال من صدقك ولا تغشمرين؟ طبعا بالمغربي ها.
يعني تهذري جد؟ قالت هي اهذر جد، خلينا نقتلوه ونريحوك منه وما تدفع ولا فلس بعدين. قال بس انا ما اقدر، يعني قلبي ما يطاوعني اني اذبح ولدي. قالت له خلاص انا اذبح لك. قال له والله جد راح تساعديني وانت تقتلينه؟ قالت اي نعم عشانك اسوي كل شيء. قال صراحة انا اشكر اخلاقك النبيلة وانت فعلا الزوجة المثالية انك تساعدين زوجك. قالت لا عفو عليك، شوف باكر اذا جاء الولد من المدرسة قول له خلي يمر علي، يدخل داخل البيت يمر علي اني انا بعطيه هدية. قال لا اخاف ما يعني تدش بعقله السالفة هذه، يعني هدية وشلون تقصين؟ قالت لا لنا باكر عيد ميلاده وهذه احلى فرصة ان نستدرجه داخل البيت بحجة ان بنعطيه لعبة هدية وراح يدخل الولد عادي يتقبل الموضوع. قال تمام حلو، وانا راح اقضي عليه، واذا قضيت عليه عشان انت ما تقدر يعني تذبح بايدك راح اساعدك انا. قال له خلاص. انتظر لليوم الثاني، فعلا الولد كالعادة طالع من المدرسة ورايح البيت بأمان الله. طفل عمره 7 سنوات، يعني في قمة البراءة، ما له أي ذنب في اللي قاعد يحصل، لا بسافة أمه ولا بالنفقة ولا سافة أبوه الحقير ولا بزوجته الأحقر، يعني ما له شغل بشيء. ويستدرج أبوه تعال يا كابني نبغي نعطيك كادو هدية، وعند أمك زوجة أبوك هي مثل أمك، روح جوا. المهم دخل الولد وتمسكه، قالت له نبي نلبسك ملابس الهدية الجديدة فلازمك تغير ملابسك. قال لها طفل شلون نغير ملابسي؟ قالت له افسخ الملابس اللي انت لابسها وخن نسبحوك وعشان كان نعطيك الهدية جديدة تلبسها، يعني هدية ملابس. الولد ساكت مستغرب، تعرفون ترى في اطفال ما يصير تقول له فسخ وكذي، يخاف. يعني الولد بدا يخاف بالموضوع وكذا، مو متعود زوجة ابوه تسبحه ولا تبدله وكذا، بدا يخاف. قامت تسحبه داخل الحمام، نزل ملابسه وتمسكه بنت الذين وتحطه في طشت ماي وتغرق راسه. الولد من حلاوة الروح قام ينافض يصارخ يحاول انه ينقذ نفسه باي طريقة، رغم انه صغير وتعرفون صار فيه ماي وهذه مو قادرة تمسكه مضبوط، وصار يعني الولد خلاص شاف الموت سبحان الله. المهم قعدت تصارخ على منو؟ على الابو الطلي اللي كان منتظر بالصالة ان تنتهي زوجته من عملية قتل ولده. قعدت تصارخ تقول له الحق تعال امسكه معاي. المهم قام هالوحش هذا ودخل الحمام وفعلا قام مسك الولد حق زوجته وغرق الولد لين فارق الحياة، وهالولد متمسك بإيدين أبوه. يا الله يا الله انك تدفع البلاء عنه من هالناس اللي فيها قساوة قلب مو طبيعية. يوم خلصوا وتوفى الولد، قالت له يلا الحين هذا دورك. قالها شنو شو اسوي؟ قالت قطعه وعطني القطع احطها في اكياس ونخبيها بالثلاجة علشان ما يتعفن وما تنكشف الجريمة. قال لها اوكي. وفعلا قام قطع راس الولد وايدينه ورجوله وقام يسويه قطع ويعطيه حق زوجته، وزوجته تقوم تلفه باكياس وتحطه بالفريزر عشان يتجمد. وقاموا بعدين غسلوا الحمام من الدم ونظفوا كل شيء وملابسه قطوها تكرمون في الزبالة. طبعا بعد فترة لما الأم قامت كل يوم والثاني تسأل الأب، أول أيام لما حست بفقدان ولدها قالت له الولد دائما يمر عليك وما شفته. قال لها ما شفته وكذا. والأبو هذا يعني هم داش معاها جو ويسوي نفسه انه يبحث ويطلع بالتلفزيونات والصحف ويناشد العالم وحسبنا الله حسبنا الله. المهم هذه الأم
يوم من الأيام خلال الأسبوعين الأولين اللي قالوا أنه مفقود الولد، قالت لها واحدة من جيرانهم، هذه جيرانهم تعرف الأم الطليقة وتعرف الأب وزوجته الجديدة، تعرف وضعهم لأنهم نفس الشارع. فقالت أنا الولد شفته لما جاء من المدرسة، كان برفقة مجموعة من الأولاد لما دخلوا الحارة، فأنا شفته دخل بيتكم، لأني أنا كنت أنتظر ولدي أنه يصعد العمارة، فكنت أطالع من البلكونة وشفت ولدكم كان بجانبه يعني، لكن راح دخل بيت أبوه لأن أبوه كان واقف عند الباب والظاهر ناداه أو شيء. قالت له متأكدة؟ قالت متأكدة. متى الكلام؟ في يوم خطف الولد. راحت أم الولد حق أبوه، قالت له أنت ما كانش كتفهم أنت؟ قال شنو ايش فيك؟ علاش الهدرة هذه يعني تغلطي بالهدرة؟ قالت له جارتنا قالت ان شافتك انت تنادي الولد لما رجع من المدرسة في اليوم اللي انخطف فيه، ليش تقول انا ما شفته؟ قال لا، وارتبك بالكلام. قال لها يعني ولدي، يعني انا لو اني اعرف معلومة اخبيها عنك؟ سكتت، قالت هذا مو معقولة بعد، صح يعني هذا ابوه يعني، ومشت المسكينة. هني الاب خاف، حس ان الجارة كشفت ان شافت الاب ينادي الولد وممكن ان تطور العملية يفتشون البيت، فراح بلغ زوجته، قالت له خلاص دام ان في معلومة ممكن ترشد رجال الامن علينا، خلنا نتخلص من الجثة. قال لها شلون؟ قالت له كل يوم قط لك قطعتين ثلاثة في تكرمون حاوية الزبالة، نطلعها من الفريزر ونرميها في الزبالة، لما تجي سيارة الزبالة هذه تاخذها تروح تقطها بمكب النفايات، قطعة قطعتين ثلاثة لين نخلص من الجثة كلها وبدون ما حد يدري. بالفعل أول قطع من جثة الطفل راحت وانقطت في المحرقة ولا انقطت في مكب النفايات ولا حد اكتشف. المرة الثانية اللي هي انتبه عليها عامل سيارة نقل تكرم الزبالة، وهني بلغ رجال الأمن وانكشفت القصة بالكامل. طبعا تم إلقاء القبض على الزوج الحقير وكذلك زوجته، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. والقصة هزت المغرب بشكل مو طبيعي لأنها جريمة بشعة بمعنى الكلمة. الله يكفينا شر هالناس اللي فعلا وحوش، وأتمنى صراحة والشرها على أي شخص يتعرض طفلة أو تتعرض أحد نساء حقيقة، ما هو ادعاء ولا تبلي على الناس، أرجو أنك ما تنازل عنه، خله يخيس بالسجن، مو علشانك، لا، هذا علشان لا يطلع ويرتكب جريمة ثانية. ترى في كثير من الجرائم لما تحصل يشيكون على آخر ناس اطلعوا من السجن، يطلع فعلا هذا تو طالع من السجن. في بعض الجرائم ما يصير فيها تنازل ولا تسامح، أما في بعض الأمور ممكن انك تغاضى وتعفو، ما فيها أي مشكلة، لأن ممكن إذا أنت تنازلت أن يقعون ضحايا آخرين بسبب عفوك عن هالشخص هذا اللي ارتكب هالجريمة. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.